الشيوخ وقرايبي. حقيقة أنا منتبه على طيات كلامك، كله كلامك معبر، كلامك راقي، تعرف شلون تدير الديوان، وجزاك الله ألف خير على هذا الإيضاح. وأنت بالنسبة لك وحدة منهن قلت 27 يوم ما حد جاني، ظليت أنا وجهي للخلق. هذا حقك، داعيت بيه من هسه هو خو بالنسبة 27 يوم لازم يودي لك وساطة لأنه عنده خطأ. هاي الوساطة تشفع. يا أما أنا بالنسبة لك أنت سديت الباب علينا، لكن أنا أريد أفتح هذا الباب. ياهو منهم؟ قلت أنا دخيلكم بس لا تقولون شبهة ما أرضى. هسه أنا بالنسبة لي أريد أقول لك هذا أكو حديث قدسي خول للناس أهل الدين تعرفه، ها؟ على هاي الدنيا، الدنيا في حلالها حساب وفي حرامها عقاب.